الكم، بس لا هذا حذيب ابو سعدون طلع للمسطر قبلنا. عمي حربي يا مسطر، ابو سعدون نايم بالبيت مريض. صدق كذب؟ هو موش خريج زراعة هم يتمرض؟ طبعا يتمرض. انا اقول لك البارحة مو بقينا بالخرابه، ما ادري شنو اللي لدغه تالي الليل وورمت رجله. بويه شهم زين ما رحت وياكم، انا من صغري اخاف من العقار. اقول لك عمي حربي، احنا شنو ما نخاف منها؟ اقول لك ما يعرف شنو اللي دغه. اقول لك رزيج، ليش ما نروح انا وياك المسطر الناحية؟ والله بطران عمي حربي، احنا مسطرنا ما اشتغلنا، تريدنا نروح للناحيه نشتغل؟ هو ياهو يعطينا مجال. ادري ابوي احنا نظل قاعدين شلون راح نعيش؟ وهذا ابو البيكه ما عرفتوه؟ موش من اهل الولاية صويحب، هو لو من اهل الولاية احنا نظل قاعدين. وهاي شاياتكم شربتوها عليه ما نسجلها. صاحب سجلها على ابو البيك اب، سجلها على ابو كان، هو عنده فلوس. اخويا تشمالك بالله يا قلبي، بس استوعب الشغلة هسه انت معناته مستوعبها، هاي اذا استوعبتها، اذا انت ما مستوعبها معناته ما مستوعبها، لان انت ما تستوعب، بس هسه استوعب. كل ما هناك الشغلة يقول لك يعني من الذهب، بس مش الذهب الذهب، لا ذهب من الذهب صدق. استوعب الشغلة، ما تستوعب الشغلة، تستوعب الشغلة، انا شيء ما اعرفه، بويا منين فلوس؟ اقول لك لا تقلد علي ترى هيك لدك على حدك. لا بسك هيك سوى هيك ولا كان شنو منك فلوس؟ فوز عندها صناديق، والشغله متى طلب اكثر من هاي الصناديق بعد شني؟ بقول لي صناديق مال شنهي؟ يا اخويا صناديق ما نحد فوز مش هو هناك بغداد صديقه خطيه اطى صناديق هنا.